عليكم الشباب. فيديو الثاني في هذا ال playlist اللي غادي يكون كيهضر على ال printing، يعني print، يعني كيفاش تكتب اي حاجة في Python. كنستعملوا ال function print، function print، print جوج اقواس بحال هكا. هذه هي كيفاش كنكتبوا اي حاجة l'utilisateur باش تبان ليه. مثلا print، هنايا هاد بين جوج اقواس كنكتبوا اللي بغينا، مثلا print good morning مثلا، غادي تبان هنايا. يمكن لك تكتب اي حاجة بغيتي، مثلا اي حاجة غادي تكتب هنا morning، evening، وشحال ما بغيتي، ويكون يقدر يكون نص كبير الا بغيتي، شحال ما بغيتي تكتب. donc هكا كنكتبو. يمكن لك كاين نكتبو حتى print، يمكن نكتبو حتى الارقام، مثلا اي رقم بغيتيه، ولكن هنايا بلاتي نكتبو دابا غير واحد print 213. يمكن لك تكتب اي حاجة، donc 3.15 غادي تبان وشحال ما بغيتي من مرة. donc شفنا في الفيديو الفايت هادي هي str اللي هي string اللي هي chaîne de caractères. هادي علاش درنا ليها هاد double quotations؟ باش حيت هادي كتابة، حيت هادي chaîne de caractères. الا حيدنا ال double quotations غادي يكون erreur، حيت نعتي عطينا erreur. علاش؟ حيت هادي chaîne de caractères. وشنو قلنا في chaîne de caractères؟ ضروري الا بغيت تكتب شي حاجة اي كلمة خص ضروري دير هادو، يا اما هادي يا اما وحده، هادو اللي خاصك دير وتكتب وسطهم داكشي اللي بغيتي، حيت هادو chaîne de caractères string ماشي ارقام. الارقام اللي يمكن لك ارقام دير لهم مثلا بحال هكا، غادي تطبعوا هادي، بلاتي نحيدو هادي، غادي تطبع هادي 3.15. ولكن غنوريكم الفرق بين هادي وهادي بال double quotations وبلا double quotations. نرجعو لهادي، هادي قلنا كتابة يعني print hello good morning، يعني ضروري هادو. يعني هنايا كتب اي حاجة بغيتي، يمكن لك تكتب حتى الارقام غادي يبان لك هنايا. ولكن هنايا دابا الفرق، دابا كملنا بهادي، عرفنا نكتبو اي حاجة تقدر تكتبها هنايا، اي كلمة اي جملة غتكتبها هنايا. donc دابا غادي نشوفو الفرق بين هادو les entiers، entier les integer. درس الفايت قرينا integer و float اللي هي réel و entier، هذا entier هذا réel. دابا الفرق بين هادي، علاش هادي chaîne de، هادي ماشي chaîne de caractères ودرنا ليها هادي وتطبعات، حيت يمكن تطبع، حيت Python هنايا الا درتي هاد ال double quotations درتي هادو، يعني Python غادي بحال عرفتي ليه بلي داكشي اللي غيكون هنايا الوسط، يعني غادي تكون chaîne de caractères، يعني كتبها، يعني هادشي كامل كتبها، يعني كتب اللي بغيتي هنايا، كتب حتى الارقام، كتب اي حاجة، Python غيتعرف عليها بحال هي كتبها. دابا غنشوفو علاش ما كنديروش هادو في الارقام. بحال مثلا هنايا ناخذ واحد l'exemple، بحال مثلا 2 + 2، وهنايا 2 + 2، run. الاولى 2 + 2 عطاتنا، حيت هنا عطاتنا 4، الثانية عطاتنا 2 + 2 كتبتها لينا هي هاديك. علاش؟ حيت هنايا عرفناها بلي هي chaîne de caractères، بلي هي string، donc هادي string. donc Python هاد الكتابة اللي دابا اللي مدور عليها، Python تعرفات ليه بلي هادي راه كلمة، بلي راه كتابة، يعني غيكتبها كما هي كما شافها. هادو لا، ما فيهمش ال double quotation، تعرفوا بلي هما جوج ارقام، هذا رقم زائد رقم. مثلا هنايا دير fois، donc غتعطينا 4، 4. donc أي حاجة مقسومة غتعطينا 1، ولكن هادي ما غتعطيناش. donc هذا هو الفرق. ويمكن لك تكتب حتى ال float اللي هو réel، مثلا بلاتي نديرو espace، اللي هو مثلا هنايا 3.14 زائد مثلا زائد 5.5، غادي تكتب عادي 8 + 8.64. mais كما قلنا الا درنا double quotations غادي تكتب لنا داكشي، يعني chaîne de caractères. المهم كانت هذه هي print، كيفاش print تكتب شي حاجة في Python. هذا هو اول درس صراحه، هو هذا اللي خص يكون. donc print، المهم واحد ال résumé صغير، print. بغيت تكتب شي حاجه، شي كلمه، شي chaîne de caractères، غادي دير هادو ال double quotations وتكتب هنا اي حاجه بغيتي. رقم، print رقم، كتبو هكا عادي ولا دير double quotations وكتبو، ماشي مشكل. غير هو رد البال، الا كان variable ولا بغيت calculer مثلا بحال هذا، راه ضروري تحيد هذاك string باش يتعرف هذا بلي entier. المهم بلا ما نطول في هذا الفيديو، I guess كلشي غيفهم هذه حيت سهله. المهم نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي هو غادي يكون واقيلا les variables، و تهلاو.